ملخص كتاب قصص من التاريخ، تأليف محمد علي مصطفى الطنطاوي، بصوت حسام المناصير. قلما نجد أدباء أبدعوا في نقل صور التاريخ وقصصه بهذه الطريقة. في هذا الكتاب لن نرى سطورا تاريخية جامدة تنقل أحداثا حصلت في الماضي فقط، ولن يكون بين أيدينا كتاب أدبي صدر عن الخيال المجرد، بل سنرى كتابا أبدع في النهج الفريد الذي سلكه، إذ يعرض لنا مشاهد تاريخية حقيقية وردت في سطور عدة كتب من التاريخ التي لم يعطى الرواة اهتماما كبيرا لذكر تفاصيلها، ولكن الطنطاوي استطاع أن يحييها من جديد ببراعة قلمه وبصورة أدبية جميلة تشرح تفاصيل الحدث بمشاعر حقيقية. قمنا هنا بذكر 5 من أجملها، فاتحين بها المجال لك لقراءة المزيد منها في كتاب قصص من التاريخ. الفصل الأول: قيمة الإنسان الحقيقية في علمه وعقله وإيمانه وارتباط عزه بالله عز وجل. تبدأ رحلتنا في بلاد الشام، وبالأخص في دمشق عند باب الميدان، إذ وصلها المخبر بخبر قدوم إبراهيم باشا إلى دمشق لزيارة الشيخ سعيد الحلبي في مسجده. فخاف الناس على شيخهم لما يعرفونه عن إبراهيم باشا من البطش والجبروت، ولما يعرفونه عن شيخهم أنه لا يقيم لأي شخص من أبناء الدنيا وزنا، أي أنه لا يعظم أيا كان فقط لمكانته الرفيعة. بدأت التجهيزات والزينة لقدوم الباشا، ودخل دمشق بجبروته وحاشيته وجنده، وتجول فيها حتى وصل باب مسجد الشيخ، فانزعج من حجم الباب الصغير، فتغاضى ودخل المسجد، ووصل إلى حلقة الشيخ الذي لم يأخذ بالاعتبار قدومه، بل أشار إليه كأي أحد من عامة الناس ليجلس في مكانه. فجلس الباشا الذي لم تعجبه رجل الشيخ الممدودة أمامه بشكل مستفز للباشا، ولم يكن هناك من يقترب للباشا بقطع هذه القدم، فسكت عنه وأكمل الشيخ كلامه. كان محور حديث الشيخ حول قيمة الإنسان الحقيقية، إذ إن الإنسان وفق كلام الشيخ يتساوى مع الحيوان إن تبع غرائزه فقط، فإن كانت في الحلال ولم يعرف غيرها فهو كالحيوان، وإن كانت في حرام فهو أسوأ من الحيوان، لأن مصيره النار ومصير الحيوان التراب. وكان آخر حديث الشيخ هو ما يمكن للملك والسلطان أن يفعله بالإنسان، إذ إنه يصل به إلى الغرور، فينسى السلطان أنه ضعيف أمام ربه، وينسى أن الله قد أهلك نمرود أحد أعظم الملوك في التاريخ بالبعوضة وهي أضعف خلق الله، وأن على الإنسان أن يرتقي بنفسه وعلمه وعقله ويجمعهما بالإيمان، وهذا تمام الكمال، ولا ينسى أنه من التراب وأن نهايته التراب. فبلغ هذا الحديث في نفس الباشا مبلغا عظيما، وشعر بقلة حيلته وبفضل الشيخ وتلاميذه عليه، فاعتدل في جلسته. وبعد فترة قصيرة أرسل الباشا رسولا ب1000 دينار من الذهب إلى الشيخ، فرده الشيخ قائلا: إن من يمد رجله لا يمد يده. في قصتنا الآتية سنتعرف على أرقى أنواع العدل الذي جاء به الإسلام والمسلمون. الفصل الثاني: انتشر الإسلام بفكر عظيم، فلا فرق بين مسلم وغير مسلم تحت لواء دولة الإسلام. ومن دمشق نشد الرحال إلى سمرقند، حين أرسل كهنة المعبد المرعب المخفي بين الصخور ذي التماثيل البشعة رسولا إلى خليفة المسلمين في خطة شيطانية للإيقاع به. فذهب الرسول الشاب حتى وصل دمشق، ورأى من محاسن المدينة وعظمتها وهيبتها الكثير، ووصل إلى مكان تخيل في نفسه أنه قصر الخلافة، فإذا به يقف في منتصف المسجد، إذ لم يمنعه أحد، بل إنه وجد شيخا تحدث معه، حتى انتهى حديثهم بأن أسلم هذا السمرقندي، وأضاء الإيمان قلبه، وانطلق باحثا عن قصر الخلافة والخليفة، حتى دله أحدهم على بيت كبيوت العامة، كان فيه رجل يبني جدار البيت وامرأة تعجن العجين، فشك في كلام من أرشده إلى الخليفة من عجيب ما رأى، فلم يكن هذا الرجل سوى أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز وزوجته فاطمة بنت عبد الملك. كانت مهمة رسول الكهنة هي أن يشكو إلى الخليفة ما فعله القائد المسلم قتيبة بن مسلم الباهلي، إذ إنه أمر جنوده بفتح مدينة سمرقند دون أن يعطي مهلة إلى أهلها يعرض عليهم الإسلام أو يفرض عليهم الجزية قبل دخوله إلى المدينة غدرا كما فعل. فما كان من عمر بن عبد العزيز إلا أن كتب إلى عامل سمرقند قتيبة بإقامة محكمة ترد فيها المظالم إلى أهلها.
عاد السمرقندي إلى مدينته، وأقيمت محكمة شهدها أهل سمرقند والكهنة، وكانت محكمة عجيبة تخلى فيها الوالي عن ألقابه أمام القاضي النزيه، ولم تقبل حجته بأن الحرب خدعة، فأجابه القاضي بأن الإسلام لم يأتي بالغدر. وانتهت المحكمة بأن حكم القاضي بخروج جيش المسلمين من المدينة كي يعرضوا مرة أخرى على أهل سمرقند إما الإسلام أو الجزية أو القتال، وكان هذا، فأشرقت وجوه الكهنة الكئيبة الشاكة بنور الإسلام، ودخلت كل سمرقند ولم تخرج من الإسلام. وبذلك نرى أن الإسلام دين الكلمة الطيبة وليس دين السيف، وأنه يرى غير المسلم والمسلم بشرا يستحقون العيش بسلام. أما الآن فلنذهب إلى مغرب الخلافة ونرى ما العبرة في القصة خاصتها. الفصل الثالث: الجهاد أفضل وسيلة للحفاظ على المقدسات والبلاد، وفي تركه الضياع والهلاك. من أقصى الشرق من سمرقند إلى أقصى الغرب في الأندلس ستكون محطتنا الثالثة، إذ لا عزاء لنا بضياع الأندلس، لأن معرفتنا أنه حتى في أحلك الظروف وحتى آخر لحظة كان هناك من يحاول جاهدا الدفاع عنها. حين أطلت شمس ذلك اليوم على غرناط البهية، وكان جميع من في المدينة يقف على قدميه ينظر إلى المجد الذي صنعه المسلمون على مدار 800 عام، وينتظر الخبر المنشود حول مصير غرناطة، ويأمل الجميع أن لا يحل بهم ما حل بباقي مدن الأندلس. يترقبون وينتظرون من؟ هل ينتظرون حاكم غرناطة الخائن أن يطل عليهم؟ أم أنهم ينتظرون شخصا بعينه؟ نعم، لقد كانوا ينتظرون موسى بن أبي الغسان، وهو آخر من حمل راية الجهاد ضد الإسبان، إذ ترجل عن فرسه ووقفت المدينة بأكملها لتسمع كلامه. أخفض رأسه قليلا ثم رفعه وكانت الدموع تملأ عينيه، ثم قال: لقد سلم أبو عبد الله الصغير مفاتيح غرناطة للإسبان، وهو آخر ملوك الأندلس. كان وقع الصدمة أكبر من أن يحتمل، إلا أن ردة فعل أطفال غرناطة كانت مخالفة، فأنشدوا شعرا يحمل كل معاني الجهاد والعزة والشهادة. فلم يتحمل هذا البطل المأساة، فضرب بقدمه فرسه وانطلق إلى حيث لا يدري أحد، ولم يعرف له مكان ولا أثر ولا حتى قبر يشهد له. لكن التاريخ خلد بأن من فتح الأندلس كان القائد المسلم موسى بن نصير، وآخر من دافع عنها كان أيضا موسى. لكن شتان بين من فتح في ظل الخلافة والعزة ومن قاوم في ظل حاكم سلم المدينة للإفرنج، وخرج يبكي لتنهره والدته بقولها المشهور: ابكي مثل النساء ملكا عظيما لم تحافظ عليه مثل الرجال. نعم، إنها قصة حزنها ثقيل الوزن على كتف التاريخ، لكن هيا لنشد الرحال ونذهب إلى نواة الإسلام، مكة المكرمة. اقتباس: إن العادة تضعف الحس، وإن ألف النعم يذهب لذتها، فأوجب الله الصيام علينا لنذوق مرارة الفقد، فنعرف حلاوة الوجدان. الفصل الرابع: التقوى وحفظ الأمانة هي طريق مضمون نحو فلاح الدنيا والآخرة. والآن نعود إلى نواة الإسلام، إلى مكة المكرمة، المكان الذي بدأت فيه دعوة الرسول عليه الصلاة والسلام. لكن الزمان اختلف، فنحن الآن في زمان المؤرخ المشهور الطبري، وهو يروي قصة شهدها بنفسه لشيخ يدعى أبا غياث، وكانت له زوجة وعائلة كبيرة، وكان يعيش في فقر شديد. وفي أحد الأيام بلغ بهم الجوع أن اضطر ليخرج في الحر الشديد ليبحث عن الطعام، فلم يجد من أو ما يساعده، فاستند على جدار وتحسس الأرض، فإذا بشيء أسود تخيل أنه جلد أفعى، فلما سحبه كان هيمان، كيس لحفظ المال فيه 1000 دينار ذهبي، فحدثته نفسه أن يأخذ الذهب فهو بحاجته، إلا أنه كان شيخا تقيا، وتذكر أنها لقطة، أي أنها مما يجده الإنسان على الأرض ويأخذه بهدف رده إلى صاحبه، فأخذه وخبأه في داره، وأمر زوجته بعدم مسه، ولم يأخذ حتى دينارا واحدا منه. ثم خرج الشيخ إلى الناس، فسمع مناديا يطالب بالهيمان على أنه صاحبه، لكنه لم يجبه. كان الخرساني صاحب الهيمان يسأل عنه طيلة 3 أيام، وكان الطبري ينصحه في كل يوم أن يجعل لمن يجده جزءا من المال، ولكنه يرفض ذلك، حتى قرر الشيخ أن يسلم ما لديه من الأمانة،
فاصطحب الخرساني إلى بيته وأعطاه ماله. وكان أهل البيت يأملون بأن يكون لهم القليل من هذا المال، فلم يكن. خرج الخرساني من البيت، ولكن المفاجأة كانت بأن عاد إليه وأعطى الهيمان بأكمله له، تنفيذا لوصية والده بأن يعطي المال للأكثر حاجة خلال مسيره من خرسان إلى مكة. فرجع الشيخ إلى أهله فرحا ب1000 دينار من الحلال بدل الدينار الذي كانت زوجته ستأخذه حراما، ووزع المال على أهل بيته، فنال كل فرد 100 دينار ذهبي. يروي الطبري أن الشيخ توفي بعد بضعة أشهر، إلا أن بناته وعائلته أضحوا من الأغنياء وأزواجا للملوك، وهذه نتيجة تقوى الله. الفصل الخامس: العدل أساس الحكم، والظلم نهايته سيئة، ويموت المظلوم شاهدا على الظلم. تنتهي محطتنا في قلب الأمة الإسلامية، وتحديدا في فلسطين. هناك في بيت المقدس كانت مارييت، تلك الزوجة المحبة لزوجها والفخورة به. تجلس في منزلها مع زوجها الذي يروي لها عن تراجع المسلمين عند أسوار القدس، ويتساءل كيف لهؤلاء الضعفاء أن ينتصروا في معركة حطين على فرسان الصليب، ويمتدح شجاعة فرسان الصليب الذين دافعوا عن الأسوار يومها. وكانت بدورها تفخر بزوجها، وهو أحد هؤلاء الفرسان العظماء في نظرها، حتى اعتقد كلاهما أن أورشليم ستبقى إلى الأبد في قبضة الصليب، وأمسك بيدها وخرجا ليحضرا حفل النصر في الكنيسة. ويروي لها في الطريق عن المسلمين المتوحشين آكلي لحوم البشر شاربي الدماء ذوي الأنياب المرعبة، فصلت للمسيح والعذراء أن يحميهم الرب منهم، ونامت. استيقظت على صوت ارتجاف المدينة بأكملها، التفتت إلى زوجها فلم يكن في فراشه. أسرعت نحو ابنها الصغير، وخرجت من منزلها لتسأل عن الأحوال، فتفاجأت بدخول المسلمين إلى القدس. كان كل همها أن تعرف مصير زوجها، فلم يجبها أحد، حتى خرجت مع قوافل السائرين وأخذت تراقب وتقارن المسلمين ببني جلدتها الظالمين الذين ما أعانوها حتى بأموالهم، حتى أطلق صلاح الدين الأسرى، فكان من بينهم زوجها. فبكت من شدة فرحها ومدحت الملك العادل، وتمنت لو أنها مسلمة. مشت مع القافلة الخارجة إلى طرابلس، فطردوا على أسوارها، ومن ثم إلى أنطاكيا، وفعلوا كذلك حتى إنهم لم يكتفوا بذلك، بل قتلوا زوجها الحبيب. هربت مارييت وتاهت لا تعرف أين تذهب، حتى ألقت بنفسها وبابنها في البحر، بعد أن تعرضت إلى محاولة اعتداء من بني جلدتها للأسف. وبذلك نرى كيف أن في العدل حياة الشعوب، وفي الظلم هلاكها. فقرة بارزة من الكتاب. لو رجعتم إلى أصول هذه الفصول في التاريخ، لوجدتم أن أكثرها لا يجاوز بضعة أسطر، جاءت متوارية في حاشية من الحواشي أو زاوية من الزوايا، لم ينتبه إليها القارئ ولا يقف عليها، وليست أجمل ما في تاريخنا، ولا هي من أجمل ما فيه، وإنما هي أخبار عادية استطاع هذا القلم أن يعرضها على الناس شيئا جديدا، أو هو كالجديد، فكيف إذا تولاها قلم أقوى من هذا القلم؟ الخاتمة. هذه القصص الخمسة جزء بسيط من تاريخنا المجيد، قصص صغيرة لم يلتفت لها الكثير، فهي على الأغلب ليست متداولة كقصة فتح الأندلس أو بيت المقدس، لكنها كانت موجودة ولم تكن صورة من الخيال. فمن عدل المسلمين في الحكم على مجمل الرعية، إلى عدلهم في الحكم على فرد واحد، إلى تثبيتهم للقيم التي على الإنسان أن يعيش فيها، فكيف إن كان مسلما مؤمنا بالله؟ وكذلك قيمة الجهاد في تثبيت أركان هذا الدين، وأهمية تقوى الفرد المسلم وتأثيرها على حياته، وقيم أخرى وعبر عديدة مع كل قصة اقتبسها علي الطنطاوي من تاريخ مديد ووضعها في كتابه. فهل تشوقت لقراءة المزيد؟